عبث الكرة المصرية في مشهد سينمائي. الاهلي والزمالك، انسحب النادي الاهلي امام نادي الزمالك. عايز تاخده انسحاب وتقول ان انت فارس ابيض؟ انت اركن على جنب، مالكش دعوة بقى انت بالمظلوميات بتاعتك، واركن شوية، خلي العركة بيني وبين اتحاد الكورة اللي مش هيقدر ينفذ اي كلام قاله، ولا ينزل النادي الاهلي درجة رابعة، ولا يغرمه 20 مليون، لان هو كذاب. كذاب لان النادي الاهلي بيتقل اي محفل رياضي في افريقيا، في الدوري، في مصر، في اي مكان. النادي الاهلي هو رقم واحد. النادي الاهلي مش هيلعب لك فيها خالص. مش عايزين نلعب يا عم، العب مع نفسك الدوري بتاعك. والله ما تقدر تعمل كده. دي نمرة واحد. نمرة اتنين، ما جبتش الحكم الاجنبي، جايب حكم مصري، يا ريته دولي. ما انت ما عندكش دوليين، كلهم مسافرين في ماتشات بره. عندك بين قوسين شبهات، بتطلع قرعه الساعه 5 الفجر، قلنا ماشي نلعب اي حد في اي وقت ومش فارقه معانا. كمان وصلت بيك البجاحه ان انت تجيب لنا حكم يا ريته دولي، ده بسيوني. بص، النادي الاهلي هو نادي الدوله. اصر على كلمته كابتن محمود الخطيب ومجلس الاداره. ثق تماما مليون في الميه ان مفيش قرار بيطلع من النادي الاهلي غير وهو مدروس حرفيا بالمعنى الواحد. النادي الاهلي قراراته سليمه 100% على مر الزمن والعصور. نعلم تماما ان النادي الاهلي كلمته هي اللي هتمشي على اتحاد الكره وعلى الكل. النادي الاهلي فوق الجميع. يلا بينا نتفرج على محمد صلاح، والله ابننا انضف من كل العبث دوت. شكرا لحضراتكم.